2022 سالات، كانت سنة الكفاح والعذاب. مازال مكتب اننا ننجحوا، ولكن سنة 2023 ان شاء الله تكون سنة النجاح. تفرج. هذا كان اول فيديو الخوت، وهذا كان ثاني فيديو، كانت صعيب. هذا الفيديو كذلك تشاف مزيان وخدم ليا، كانت صعوبات كثيرة الخوت. هذا فيديو في ماكدونالدز خلانيش نكمل مع الاسف الشديد، جا sécurité. كانت صعوبات كثيرة الخوت، معاناة كثيرة، ولكن كان عندي واحد الشغف انني نوصل صوتي. كانوا بزاف ديال العراقيل، كانوا بزاف ما باغينيش نكمل، كانوا بزاف ما باغينيش ندير حتى شي حاجة في حياتي. هذا فيديو كذلك خدم مزيان. صعوبات كثيرة، كانوا استغراب من الناس، تجاهل من الناس. هذا كذلك كان كيضحك عليا، قال لي واش انت غنيتي في اي بلاصة وجيتي عندي هنايا، تحمقتيهم في دوك الريستورات وجيتي عندي هنايا. هنا كذلك هذا الفيديو كذلك خدم مزيان. الفيديو اللي موراه كان عشوائي هكا وصافي في الخدمة. كان ال poste طلعت ليه الدار المهجورة غنيت فيه. فعلا الا بغيتي توصل لشي حاجة خصك تديباني باش ما كان، وتكافح وتقاتل وما تسمعش ليه البنادم. هادو هما اخر فيديو درتهم الخوت. كاين تجاهل، كاين استغراب من الناس، ولكن شوف انا غنكمل وغنتقاتل، واخا ما كنلقاش اللي يصورني، واخا ما كنلقاش الامكانيات، واخا كنديبلاصا، واخا كلشي، نكمل وكنتقاتل باش انني نوصل الصوت ديالي ان شاء الله تعالى. فالدعم ديالكم احمد حمدون يوصل ان شاء الله ويدير شي حاجة في حياته. هذا كان اخر فيديو درته في مرجان. كاين تجاهل ولكن غنكمل.